سلام يوتيوب، مرحبا بكم في سامية كرياسيون اكاديمي نيفو 3. واليوم ان شاء الله رانا رايحين نخيطوا مع بعض بلوزه. ها ولا لو روندو فينال تاع البلوزه، جيسبر كو تعجبكم. دونك اللي ما يعرفش البلوزه هي توني تراديسيونيل الجيريان تاع لويست الجيريان، بلو بريسيزيمون وهران وتلمسان. دونك ان شاء الله تعجبكم لا فيديو تاع اليوم. ها ولا لو روندو فينال. الوغ هاد لا فيديو بالاشتراك مع قناه بشرى تاع لوتوس كريا، تفاهمنا اونصومبل وقلنا نديرو ان بارتناريا باش نشاركو لي زابوني و لي نون ابوني بيان سور، نشاركوهم بدو ميثود ديفيرونت باش نخيطو البلايز et aussi mettre en valeur nos traditions. Donc هي خيطت بلوزه جاتها مانيفيك sur un velours, une très très belle couleur de velours, ودارت فوقها الصدر وهي خيطتها en fait manche longue. كونتريرمون موا اللي درتها مانش كورت هكذا باش تعطيكم لي بوسيبيليتي باش تختاروا على حساب اللي تساعدكم. دونك ما تنساوش تروحوا تشوفوا القناه تاعها، الي فريمون تري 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 انتريسونت ا فوار. ما تنساوش ديروا لها ابوني وسي ندير لكم الرابط تاع لاشين تاعها وتاع لا فيديو تاع البلوزه اللي دارتها هي، نديرها لكم هنا الفوق ونديرها لكم اون بار دانفو. دونك فوالا جيسبر كو la vidéo تاع اليوم تعجبكم، و j'espère aussi que elle vous donnera envie باش تخيطوا البلوزه تاعكم باسكو فريمون ماشي صعيبه. دونك je vous laisse regarder le tuto. باي. الحاجه الاولى اللي نديروها نديو ورقه كبيره، واذا ما عندكمش ورقه كبيره لصقوا شحال من ورقه بالسكوتش، ما يهمش، المهم يكون عندكم اون فاي ترسموا عليها. من بعد نرسموا خط افقي هنا الفوق. مور اللي رسمنا الخط الافقي نقسموها على زوج بخط عمودي في الوسط. هذا الخط راه رايح يفرق لنا الجهه تاع الدوفون من الجهه تاع الدو، نكتبوهم باش نعقلوا على الجهات. من بعد نجيبوا المات غوبون ونحطوه هنا عند الصدر ونهودو بارتفاع الصدر، سيتادير لا هوتور دو بواترين. انا عندي 30، وقبل ما نحي المات غوبون نحسب النصف تاع هذه 30. انا بالنسبه عندي 30، وما ديروا القيمه تاع ارتفاع الصدر تاعكم، درت 15. من بعد نروح من هذه الجهه وندير علامه عند 15 وعند 30، نعاود من الجهه الاخرى كيف كيف. من بعد واش ندير؟ نجمع ما بيناتهم. هنا الطول غير طول ما نعرفش شحال، من بعد باش نديروا لا كارور ونعرفوا شحال الطول ونجمع ما بين هاد النقاط. من بعد باش نبلع هاد الغيكتون منا ومنا نبلعه بلا مواتي تاع لا كارور. راه عندي هنا دوفون شحال غادي ندي؟ نصف لا كارور دوفون، لا مواتي دو لا كارور دوفون. انا عندي 37، دونك رايحه ندير النصف تاعها اللي هي 18.5. 37 نقسمها على 2 تعطيني 18 ونص. بالنسبه للظهر عندي 38 نقسمها على 2 تعطيني 19 راني نجيبها من الوسط. من هاد لا كارور نهبط بخط عمودي ونطلع تانيك وندير لا ميم شوز من الجهه الاخرى. هيا دي لا لين تاع الوسط، نجي هنا من الطرف ونهبط ب4 سنتيمتر وندير علامه. نجي من الطرف الثاني ليكستريميتي نهبط ب4 سنتيمتر وندير علامه. نجي هنا من الوسط ونخرج 8 سنتيمتر وندير علامه هنا، ونجي هنا من الوسط ثاني كيف كيف 8 سنتيمتر وندير علامه هنا. من بعد نجمع ما بين هذا الخط تاع 8 سنتيمتر مع الخط تاع 4 سنتيمتر ونطولو شويه حتى من بعد نشوفوا الطول تاعو وندير لا ميم شوز من الجهه الاخرى. من بعد نجي نحدد الطول تاع الكتف. الطول تاع الكتف انا عندي 12، دونك نجي هنا بالك تلقاوه قد انا جاني غير شويه خارج، نعدل هيا دي 12 راهي هنا. نروح من الجهه الاخرى كيف كيف. نجيو لا لين دو بواترين، وهنا خصنا من لا لين دو ميليو نخرجوا بواحد القيمه، وهنا من لا لين دو ميليو نخرجوا بواحد القيمه. هذيك القيمه كيفاش نتحصلوا عليها؟ نديو لو تور دو بواترين، سيتادير دائره الصدر، نزيدوا لها 4 سنتيمتر. التوتال المجموع كامل نقسموه على 4، اللي نتحصلوا عليه نخرجوا من الوسط ونخرجوا. انا تحصلت على
27 ونص 27 ادمي. دونك من لا لين تاع الوسط نخرج ب 27 ونص من جهه دوفون، وندير لا ميم شوز من جهه لو دو، ندير هنا باردون من الوسط 27 ونص وندير علامه. نجيو دوك من جهه الخلف من جهه لو دو، وهنا هاد لو كوان تاع لا لين دو بواترين هنا نديرو سطر هكا في الوسط يخرج غير ابوبري غير صغير، ونديرو 3 سنتيمتر منا ونجيو عند 3 سنتيمتر ونديرو علامه، ونروحو للامام بنفس الطريقه نديرو سطر هكا ونخرجو 2 سنتيمتر ادمي 2 سنتيمتر ونص ونديرو علامه. علاش هنا التقوريره تاع ان فيت لو مونشور تاع الدوفون ماشي كيما تاع الدو، الدوفون تجي محفره شويه على الدو. راه عندنا 4 نقاط باش نرسمو الدائره تاع اليد. دونك النقطه الاولى الكتف هنا، النقطه الثانيه لا كارور، النقطه الثالثه هذه اللي خرجنا ب 2 سنتيمتر ادمي و 3، والنقطه الرابعه هنا العرض تاع الصدر. دونك نبداو نجيبوها من النقطه الفوقانيه تمر بلا كارور وتمر بهاد 2 سنتيمتر ادمي بالنسبه للدوفون، ونديرو هكا شكل دائري. نديرو لا ميم شوز بالنسبه للدو. نجيو دروك في عرض الكتف، انا من الكتف ونطلع ب 8 سنتيمتر وندير علامه هنا، ونعاود من الكتف من الطرف تاع الكتف ونطلع ب 8 سنتيمتر وندير علامه هنا. دونك حددت العرض تاع الكتف، بقى لي غير نشوف العمق تاع لونكولور باش نرسم الرسم تاع لونكولور كيفاش تجي. بصح هنا مانيش رايحه نرسمو هكا، رايحه نستعين بلو باترون تاع الصدر. الوغ ها ولا لو باترون تاع الصدر، عندي الصدر لو دو وها ولا الصدر لو دوفون. الوغ نروح نديرو هذا الصدر. اصلا انا رسمته كي رسمت الصدر رسمته على اساس لو باترون كنت ديجا درتو من قبل. دونك نروح ندير هكا ونحط هنا لو ميليو مع الميليو وليبول مع ليبول هكا. نروح نرسم هنا الدائره تاع لونكولور باش تجيني نيشان على حساب الصدر. ها ولا بالنسبه لو دوفون نروح ندير نفس الشيء بالنسبه لو دو يجي طالع على لو دوفون ب 2 سنتيمتر. اذا راكم حابين ترسموا بلا ما ديروا رشم، لو دو باش تكون عندكم فكره هبط بشحال ب 16 سنتيمتر والدوفون هبط ب 18 سنتيمتر. واش يبقى لي غير نرسم هذاك لاغوندي اللي يجي هنا لتحت. على اساس ماذا؟ على اساس هذا السطر التحتاني نهبط 2 سنتيمتر وندير علامه. من بعد شفتوا هذوك الخطوط اللي هنا وهنا اللي درناهم باش رسمنا هاد لي زومونشور، هادو الخطوط هما غادي نجمعوهم مع هاد النقطه ونديرو شغل اغوندي غير هكا، خط يتمشى هكا ومن بعد يطلع بشويه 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 حتى يوصل مع هادي. بهاد الطريقه نعاود ندير لا ميم شوز بالنسبه لو دوفون. ها ولا الباترون تاع الدوفون وتاع الدو راهم واجدين. نروح نقصو. تجيو تقصوا لو باترون كاين واحد لو بتي ديتاي ننصحكم ديروه، سي كو من ليكستريميتي تاع لونكولور هبطوا بنصف سنتيمتر وعاودوا رسموا لونكولور. علاش؟ باش من بعد اون فوا نخيطوا البلوزه ونبلاصيو الصدر الكتان ما يجيش يبان من تحت. لو باترون تاع الصدر وين يحبس هنا، سيتادير نورمالمون نقصوا هذا الخط هكذا، مي هذا الخط غادي يقلع لنا اون بارتي تاع اليد تاع لو مونشور. دونك انا هنا واش ننصحكم ديروا قبل ما تقصوا الباترون تاع الصدر، عبروا لا لونغور تاع لو مونشور دوفون وعبروا لا لونغور تاع لو مونشور دو. علاش؟ باش نخدموا لا مونش دو باز. ودرك واش نديروا نقصوا هذا الخط اللي ماجي هكا اروندي. بصح شوفوا هنا لا مونش تجي واحد الطرف هنا يبقى تاع لو مونشور تحت الباط. هذا شوفوا واش كتبت هنا دوفون لتحت بالنسبه لو دوفون، وبالنسبه لو دو كتبت دو. هذا وين تنستعملوه كي نجيو نفصلوا الكتان تاع البلوزه اللي يجي فيه ليلاستيك. من بعد نشرح لكم عليه بيان كومي. ماتنون كو كتبت نقدر نحي هاد لا بارتي اللي جايه اروندي. كي تجي في هذه نقص مع هاد لا لين دغوات ونخليه. هذا دوك يعاوني غير باش نعبر شحال نخلي ليسباس
وندير لا ميم شوز بالنسبه للو دو. كملت بلو باترون دو دوفون تاع لو بوست، هما لي بياس تاعي. نروح ندير لا مونش تاع البلوزه جايه مونش بالون. هاد لا مونش بالون تجي مكرشه من الفوق وتجي مكرشه من التحت. باش ندير هاد لا مونش بالون باش نخدم الباترون تاعها يليق لي لا مونش دو باز. انا خدمت لا مونش دو باز على اساس لي ميزور تاع الباترون فيني تاعي تاع البلوزه. بيان سور مانيش راح نوريها لكم بيسك درنا فيديو، ندير لكم الرابط هنا ونحطه لكم في صندوق الوصف. ان توكا هيا دي لا مونش تاعي، درت لا تيت دو مونش وهنا لتحت هوت ب 4 سنتيمتر ودرتها دو سيت فاصون. من بعد ندي ورقه واحده اخرى نرسم فيها الخط تاع لو ميليو، ولا مونش تاعي ها هو الخط تاع لو ميليو رسمتها بالخط بلو. من بعد رسمت 3 اسطر من جهه و3 اسطر من جهه، ما بين كل سطر وسطر 3 سنتيمتر، 3 3 3 3 3 3 اي انسي سويت. دونك من بعد واش ندير وين ما راني دايره هاد الاسطر نروح نقصو بالمقص. قبل ما نقص باش ما يتودروليش لي بياس واش درت 1 دوفون 2 دوفون و 3 دوفون، وهنا 1 دو 2 دو و 3 دو باش ما يتخلطوليش لي بياس. بعد ديت ورقه كبيره رسمت فيها خط عمودي وخط افقي، على اساس هاد الخطوط بديت نحط هادو لي بياس ونبعد ما بيناتهم باش يبقى لي فراغ ما بيناتهم ونوسع لا مونش. ديروا حسابكم باللي شحال ما توسعوا ما بيناتهم شحال ما لا مونش تجيكم مكمشه مليح. انا درت هنا 2 سنتيمتر ما بين كل قطعه وقطعه وبديت نلصق بالسكوتش. دونك ندي ستيلو ونعاود نرسم لا مونش على اساس هاد الوضعيه الجديده دو سيت فاصون نعاود نرسمها ودوك نعاود نقطعها بالمقص. نفرو الكتان تاعنا ونحطوه فوق الارض دو سيت فاصون. الوغ هنا البلوزه اللي عندي فيها لا باز، هاد لا باز دونك البلوزه غادي نفصلها دو سيت فاصون. شحال عندي الطول 2 متر 80 والارتفاع 1 متر 50. دونك انا واش رايحه ندير هذيك 2 متر 80 الطول هكا غادي نقسمو على زوج، غادي تجيني قطعه منا وغادي تجيني قطعه منا. القطعه اللي منا هي اللي تجي لتحت تاع البلوزه، سيتادير من لا بواترين للتحت، وهذه الجهه اللي ما تبقى غادي نفصلوا فيها الصدر والظهر ونفصلوا فيها لي مونش. علاش هنا الوغ نعبروا شحال نقصوا في هذه الجهه تاع التحت. عبروا 90 سنتيمتر باردون حتى ل 100 سنتيمتر متر من كل جهه، سيتادير بور اون بيرسون اللي تكون قليله ماشي عريضه بزاف وما تحبش البلوزات تجيها مكمشه عريضه بزاف. لو بلو سوفون راهم هكذا. شحال تدي 90 سنتيمتر من لهنا وتفصل هذا لو دو، ومن بعد 90 سنتيمتر وتفصل هذا لو دوفون، سيتادير راني نهضر الجهه اللي تجي لتحت تاع البلوزه، واللي ما تبقى نخليوه للصدر والظهر ولي مانش. ولا اون بيرسون اللي تكون عريضه وباش البلوزه تجيها مكرشه مليحه تدي 2 متر، سيتادير متر للظهر ومتر للوجه للامام، واللي ما تبقى تخليه للصدر والظهر ولي مانش. انا راني رايحه ندير 90 في 90، سيتادير 90 سنتيمتر ونقص هكذا باش يجيني للظهر، من بعد 90 سنتيمتر ونقص هكا باش يجيني للامام، واللي ما تبقى سيتادير تبقى لي متر نخليها لي مانش والصدر والظهر. دونك دو سيت فاصون غادي نفصلها. كاين بزاف اللي يديروا سيتادير يقصوا 1 متر 80 ضربه واحده، ما يقصوش اون دو فوا. بصح انا بور سامبليفيي باش تجيني الخياطه سهله غادي نقص الظهر الامام 90 سنتيمتر وحدها والظهر 90 سنتيمتر وحدها تانيك. ماتنون نخدموا بلا بارتي تاع التحت. دونك نديو الزوج قطع تاع التحت، هذه 90 سنتيمتر الاولى تاع الامام وهي دي 90 سنتيمتر الزوجه تاع الخلف. دونك راني رايحه نهضر لكم دروك على الارتفاع، شحال تفصلوا هنا الارتفاع. الوغ هنا الارتفاع ما يتعبروه من عند لا بواترين، من عند لا بواترين وتجيو هابطين ولبسوا دي طالون. شوفوا على حسب الطالون اللي تلبسوه. انا هنا شحال دوك ندير متر و30. يمي سون كو متر و30 سي اون فالور مليحه، صوف اذا اون بيرسون تكون طويله بزاف ولا قصيره بزاف. دونك متر و30 منا ونزيد لها 2 سنتيمتر، 2 سنتيمتر تاع الخياطه تاع الفوق، باسكو هنا ما رانيش لتحت مانيش رايحه ندير الخياطه. اذا عندكم نتوما كتان ما فيش هكا لا باز تشرشيفها لتحت، ديروا 2 سنتيمتر لتحت زيدوها وزيدوا 2 سنتيمتر الفوق. صادير انا شحال خاصني نعبر منا للفوق متر 32 سنتيمتر
ونقلع هذه ليكستريميتي كسوا في هذه القطعه ولا في هذه القطعه. وعلى اساس هاد لي دو مورسو تاع الدوفون وتاع الدو اللي يجي من التحت فصلت لا دوبلور. كيفاش فصلتها؟ كيف سوا مع الكتان هذا الفوقاني. دونك حطيت لا دوبلور وقصيت نيشان على حساب عبار تاع الكتان الفوقاني. دونك هنا 90 وهنا 90 كيف ما بدلت والو. هي نورمالمون لا دوبلور تجي قصيره على البلوزه باش ما تجيش تبان كي نكونوا تمشاو، مي هنا فصلتها قد علاش؟ باسكو هنا لتحت البلوزه عندي لا باز ولا دوبلور دوك ندير عطفه، دوك ندير اوغلي سكيفي دوك تجيني شويه قصيره على البلوزه وتجي بارفيت. نمروا للفصاله تاع لي مونش وتاع الصدر والظهر، بصح نبداو قبل نفصلوهم في لا دوبلور، من بعد عاد نفصلوهم في الكتان. دونك الحاجه الاولى ندي لا دوبلور القرده اللي بقات لي ونطويها على زوج. هنا راهي تنيه وهاودو هنا راهم مطويين على زوج. الوغ هنا الميتراج انا شحال دخلت لي الميتراج تاع لا دوبلور 2 متر 50. الوغ هذه 2 متر 50 قسمناها قسمين، ياك 1 متر 80 ستادير 180 سنتيمتر خليناها لتحت، ياك قصينا 90 في 90 و70 سنتيمتر بقات لي لي مونش ولا دوبلور لي مونش والصدر والظهر. دونك انا طويتها على زوج وحطيت فيها الباترون تاع لي مونش دو سيت فاصون. واش نروح ندير؟ نقص 1 سنتيمتر دي بوردور كامل بارتو 1 سنتيمتر. من بعد القطعه الزوجه نحطو فيها الصدر والظهر. هيا لا مونش مفصله والباترون خليه في لا دوبلور حتى نفصل البلوزه. قبل ما نفصلو لو بوست دو والدوفون لازم نديرو واحد التعديل نسيت ما درتوش قبيلات. الوغ هنا درنا العبار على اساس لاوتور دو بواترين ارتفاع الصدر، سوف كو لو دو توجور خاص يجي قصير على لو دوفون. علاش؟ باسكو في لو دو ما عندناش لا بواترين اللي ترفد الفوليوم اللي ترفد الكتان. دونك انا واش رايحه ندير؟ شتو هذا الخط الفوقاني هذا تاع 2 سنتيمتر، رايحه نربط ما بين هذا الخط والقنص تاع لا مونشور. ندير هاد التعديل دو سيت فاصون، نديرها هكا اروندي ونجيبها هكا غي ابان هكا تو سامبلومون، ونروح نقص هادي باش نفصلوا الدو الدوفون تاعنا. نديو القطعه تاع الكتان اللي راه باقي تما نحطوها دو سيت فاصون. من بعد انا نحتاج في الدوفون باغ اكزومبل هنا في الميليو نحتاج اون بليور، خاصني نطوي الكتان، نطويه غير شويه دو سيت فاصون غير قيمه ما كي نحط الباترون تاعي يقدني البلاص. هنا تقدروا تلزوا باش ما تضيعوش الكتان دو سيت فاصون وتحطوا وديروا لي زيبان. انا ندير هذه تكفيني للدوفون. اللي ما تبقى ثاني لا ميم شوز نطويه ونحط لو دو بهذه الطريقه. نزيد نلص شويه نلصقهم بلي زيبان ونقص 1 سنتيمتر من كل شيء، 1 سنتيمتر بارتو كسوا في الدوفون ولا في الدو. في هذيك المتره تاع البلوزه اللي بقات لي رحت قلعت لها لا باز تاعها. هذه لا باز تاعها هي اللي دوك نفصل فوقها الصدر والظهر، سيتادير ما غاديش ندير هذوك لي بلي تكراش اللي يجي في البلوزه تراديسيونيل. دونك جو في شونجي. وعلاش؟ باش نستفيد جو بروفيت من هذا الفيستون هو يجيني عند لا بواترين. دونك نسيي نغير. دونك واش ندير؟ توجور لا ميم شوز كيما درنا بور لا دوبلور. نروح نطوي جهه هكا ونطوي جهه هكا، بصح هنا عسوا رواحكم كيما انا عندي هنا الفيستون دونك خاصني تجيني وحده فوق وحده. هنا بروني فوتر طون. واش نروح ندير؟ نجيب الباترون تاع الدوفون شاولا هنا ما نخليش 1 سنتيمتر لتحت، هذه الاكستريميتي تاع لتحت نجيبها نيشان مع الفيستون دو سيت فاصون، ونجي هنا ولا ميم شوز بالنسبه للظهر نحطها هنا. من بعد نروح نبلاصي لي زيبال هنا هكا باش تشوفوا مليح. من بعد نروح نبلاصي لي زيبال ونقص 1 سنتيمتر في لونكولور في ليبول في لون مونشور. هنا نخلي هذا الفيستون باش يجيني فيستون هكا داير صاير، نورمالمون يجيني نيشان فوالا. ونروح نقصهم وفي المورسو اللي بقى نروح نفصل فيه لا مانش. نورمالمون شوفوا كاش بقى لي ما نقدرش نطويه هكا ستادير بلو سونس تاع الطول باسكو لا مانش راهي عندي عريضه بزاف ياك مانش بالون. دونك واش نروح ندير؟ نورمالمون نطويه هكا ونحط لا مانش. بصح هنا يوقع لي ان بتي بروبليم اللي هو لو سونس تاع الديسان
شوفوا انا عندي هنا لي كور راهم جايين هكا، لي كور راهم جايين يشوفوا هكا نورمالمون، هذا هو لو سونس تاعهم. دونك كان نطوي واحد من هذه الجهه اون مانش دوك تجيني لو سونس نيشان لي كور يشوفوا هاك، و اون مانش دوك يجيني تشوف لي كور يجي هاك. دونك واش ندير؟ نحل كتان على قشره وحده، من بعد نحط لا مانش وندي روبير، ستادير الوسط تاع لا مانش راني باغي نحطه مع الوسط تاع كاش كور هنا، هذا لو كور هذا باغ اكزومبل، فوالا نديها ان روبير. ومن بعد واش ندير؟ نفصل عليها، راهي نيشان بها بلا دوبلور، شفتوا؟ دوك تجيني سهله باش نفصل قد لا دوبلور قد الكتان. فصلت لا مانش الاولى، نعاود الكتان عاد لاصق في لا دوبلور هكا كوم تول يلصق وحده. دونك نعاود نحطها دو فاسون ا سكو لو ديسان يكون كيف كيف في لا مانش droite وفي لا مانش gauche نورمالمون هكا. فوالا، ونروح نعاود نفصل لا مانش زوجه. نروحو درك نخيطو الجهه الفوقانيه تاع البلوزه، ونبداو بالامام. لو دوفون ها ولا في الكتان مقصوص ومقصوص في لا دوبلور، وديو زوج طروفه دو مورسو تاع تول ولا الفينو. دونك نبداو نرفدو لا دوبلور، هذا الوجه تاعها نحطوه اون فاس لينا، من بعد نجيبو فوقها الكتان تاع البلوزه، الوجه تاع البلوزه الوجه تاع الكتان اون فاس لينا ونحطوها نيشان. من بعد نجيب القشره الاولى تاع التول نحطها هكذا، على التول ما فصلتوش غير قطعه تغلف لي كلشي، ونجيب القطعه الثانيه ونعاود نزيد فوقها، نحكم كلشي بلي زيبان. بعد نروح نقص التول على حواف هذا الصدر اللي راه من تحت، صوف غير هنا في لي زيبول من الفوق نخلي 2 حتى 3 سنتيمتر تاع التول زياده على هذه باش من بعد نديرو لي فينيسيون. من بعد نروح الماشينه وندير خياطه غير هنا في لونكولور، هنا ندير بوان داغي، نبدا من التول هذا الفوقاني بوان داغي ونخيط 1 سنتيمتر من لي بوردور كامل لونكولور هنا. مور لي خيط قصيت الحواف، خليت غير 5 ملم من الخياطه هنا كحل على كحل ما تشوفوش. من بعد نجيو هنا ثاني نديرو لا ميم شوز ونديرو خياطه هنا، سوف كو لتحت هنا كاينه اون ديفيرونس. غادي نطلع التول، واش نروح ندير؟ نطوي هاد الكتان تاع البلوزه. علاش؟ باسكو راني محبه نخلي هذوك الحواف تاع الكتان يبقاو من الفوق. دونك ندخلهم نطلعهم هكذا، نجيب التول ونخيط التول مع لا دوبلور، هذا مكان ما نخيطش البلوزه، ونخيط 1 سنتيمتر كيما درت في لونكولور، ونعاود نظرف 5 ملم. من بعد خلينا هاد الفتحات هنا جيت لي كوتي، نروحو نقلبوا الخدمه، نخرجوها نقلبوها على الوجه، تقلبوا الخدمه نورمالمون تلقاو الساتان يجيكم هنا وفي الظهر الفيلم. دونك واش نروحو نديرو سور بيكور هنا في لونكولور غير 1 ملم من اكستريميتي منا، ونجيبوها كامل لونكولور، ونجيو هنا تاني لتحت في الضربه الاولى. دونك نطلع هذه ندير سور بيكور غير بين الساتان والتول، ومن بعد نعاود نجيب هذه ونعاود ندير سور بيكور غير هنا في الاكستريميتي باش نشد هذه. كملت مع الامام وعاودت نفس العمليه نفس الخطوات على الظهر. دونك سا مو دون سا. دونك واش لازم نخيطوا هذا مع هذا من جهه الكتف توجور. شفتوا هنا الفينه اللي خليتها نديباسيا، دوك تشوفوا ماتنا لا فينيسيون كيفاش نستعملوها. نحط هذا الوجه اون فاس ليا ونحط الظهر هكا ونخيطهم من جهه الكتف، نحط الكتف مع الكتف ونخيط 1 سنتيمتر، ماشي من هاد لا بوردور تاع الفينه مي من هادي منا 1 سنتيمتر، بوان داغي منا بوان داغي منا، ونعاود العمليه في الكتف الثاني. نجيو هنا لي فينيسيون تاع لي زيبول، وهنا هاد لي بان راني حطاتو باش نبين بلي هاد الجهه هي الظهر، سيتادير كو جو في غاباتر. واش معناتها غاباتر؟ نجيب الخياطه لي مارش دو كوتور اي تاع الدوفون اي تاع الدو كاع نجيبهم في جهه وحده ونغلفهم. باش نغلفهم بهذاك التول اللي راه زياده اللي خليناه. الوغ هنا تقدروا تقصوا التول تاع الظهر وتخليو غير التول تاع الدوفون. انا سي سكو جو في فير باسكو جو تروف كو لي دو تول صا في اون ايبيسور يجي الخدمه تجي خشينه بزاف. من بعد شندير نطوي البي هنا في الجنب ونغلف هذوك لي مارش دو كوتور مع بعض. هنا ندير نطوي هنا في الاكستريميتي
ونعاود نلوي نهبط لي مارج دو كوتور. شغل لي مارج دو كوتور دروك راهم واقفين، من بعد شندير نغلفهم هكا ونعاود نرقدهم نجيبهم من جهه الظهر. من بعد انا نشدهم دي زيبان، نعاود لا ميم شوز من الكتف الزاوج. من بعد كي نروح للماشينه شندير ندير خياطه هنا بوين داغي وهنا بوين داغي. شفتوا هاد لا فينيسيون؟ هذا سي اون فينيسيون كي ما يكونش عندكم بوين زيغزاغ ولا سورجيتوز ديروا بهذه الطريقه. شوفوا لا فينيسيون كيفاش تجي فريمون الغوندو يجي شباب. وما تخافوش تبان الخياطه هنا باسكو هاد الجهه هنا دوك تتحيد بالصدر. دونك اون روتون لو طرافاي. وهي دي الجهه الفوقانيه تاع البلوزه راهي عندنا واجده. نمشيو نخيطوا الجهه تاع التحت اللي تلصق هنا. نروح نجيب القطعه الاولى ونطويها على الطول بهذه الطريقه دو فاسون اسكو تجيني طيه منا ان بلي ومنا زوج فتحات هكذا دو سات فاسون. ونروح نحطهم واحد فوق واحد. كنت راني رايحين نخدموا هنا، نحطهم مليح نسدفهم مليح. من بعد نجيب القطعه الثانيه اللي درت لها نفس الشيء طويتها، ونحط القطعه الثانيه مطويه على القطعه الاولى اللي راهي مطويه من جهه الحلات دو سات فاسون، ونسرحهم غاية باش يجوني 4 طبقات. هنا واش رانا رايحين نديرو؟ رايحين نغوبورطيو القيمه تاع هذا الباترون. راكم عاقلين هذا الباترون وين تقصيناه؟ اون فيت هذا الجزء تاع لو مونشور اللي كان باقي لنا. الوغ انا نعبر هنا ديرو غير بلي دوا ابوبري. كي ندير هنا هاد الجهه الكبيره تجيني 4 دوا، وكي ندير هنا تجيني ابوبري 2 دوا. دونك واش نديرو؟ نقص هاد القطع على اساس هاد لي ميزور. ندير 4 دوا ونقص شويه، ونجي هنا ندير 2 دوا ونقص شويه. من بعد نجمع نربط ما بين هادي وهادي. هنا معليش اذا ما كنتوش بالمليمتر بري باسكو كلشي دوك يتكك بلاستيك. فوالا. ونعاود نفس الشيء بالنسبه القطع تاع لا دوبلور. بعد نجيبو لا دوبلور الوجه تاعنا نحطوه اون فاس لينا، وفوقها نجيبو البلوزه الوجه تاع البلوزه اون فاس لينا. ومن بعد واش نديرو؟ نجيو هنا في الاكستريميتي دو مومون راهم مفصلين قد دوك يجونا نيشان، ونشدهم بدي زيبانغ طول على هذا الخط. كي تجي هنا ما نديرش لي زيبانغ، صافي نبدا غير من هذه النقطه لحتى لهذه النقطه. ومن بعد نروح دروك نبطنهم، ندير اون فينيسيون باش الخيوط ما يتشنتفوش. واش ندير؟ نجيب الفينه قصيت 5 سنتيمتر عرض، وهنا طولتها باش تغطي لي كامل هادي من لهنا وشويه بزياده باش نديرو لي فينيسيون. ونروح الماشينه نحط هاد الخدمه ايبانغلي هنا لتحت، ونجيب والفينه نطوي الاكستريميتي غير هكا واحد 1 سنتيمتر، ومن بعد نحطها هنا في الطرف دو سات فاسون. نحط عليها البريسور راهي مزيره. من بعد شنو نروح ندير؟ نروح نخيط الفينه مع هادو الزوج ايبانغلي كامل مع بعض، وندير خياطه 1 سنتيمتر دي بوردور. كي نوصل للاكستريميتي نزيد واحد 1 سنتيمتر ونقص. من بعد نطوي الطرف بهذه الطريقه ونكمل بوان دار. نحي لي زيبان ونعاود نفس العمليه بالنسبه للبلوزه الزوجه مع لا دوبلور الزوجه. من بعد نجيو هنا الخلف راه اون فاس لينا، هذا راه مطوي هذا التول. نروح نزيد نطوي شويه باش ما يجينيش خارج، نتنيه التول حتى يلحق لوغلي. من بعد نشدو دو سات فاسون اي هوب نعاود نهبطو. انا دروك نروح نلصق بلي زيبان باش ما تنتحليش، ونعاود العمليه نطوي حتى نلحق لا فالور تاع لوغلي. من بعد هوب نطويها دو فاسون اسكو هذا التول يغطي لي الخياطه.
ونكمل بنفس الطريقه. من بعد نروح لا ماشين وندير خياطه غير في الاكستريميتي ابري واحد 2 ملم في الاكستريميتي باش نشدو. قبل ما نلصق لي كوتي من الجناب نروح لتحت تاع لا دوبلور وندير ان اورلي دوبل عطفه، صافي نطوي مره ونطوي زوج وندير خياطه. ومن بعد نروح للجناب لي كوتي توجور تاع لا دوبلور ونروح ندير ان بوين زيغزاغ ونديرو في لي اكستريميتي. اذا عندكم سورجيتور تقدروا ديروا سورجيتور، انا راح ندير غير بوين زيغزاغ. من بعد نحط التول فوق لا دوبلور، ياك راهم مخيطين من الفوق، يبقى هنا لي كوتي نروح نخيطوهم. انا افون ما نخيطهم رحت قبل بلاصيت بلي زيبانك باش يجوني قد دونك بلاصيت لي زيبانك كلشي كامل الجهات، ستادير هنا زوج جهات ومن القرده الثانيه ثاني زوج جهات. من بعد نروح لا ماشين وندير خياطه. علاش؟ غير باش نثبت هذا التول مع لا دوبلور باش كي نجي نخيط لي كوتي ما نلقاش تول ولا لا دوبلور يهرب ولا هكذا. جو ميتريز الخياطه تاع لي كوتي تاعي. ونروح هنا لا ماشين وندير خياطه ماشي 1 سنتيمتر، غير نص، غير هنا، غير باش نثبت هادو زوج مع بعض. دونك ندير هاد العمليه في هاد الجهه، نديرها في هاد الجهه، ومن بعد في جهتين تاع القطعه الثانيه. نجيو المرحله باش نلصقوا لاستيك في البلوزه. دونك انا نشد جهه من هادو ونروح نجيب لي زيلاستيك. بصح قبل ما نبلاصي لي زيلاستيك واش نروح ندير ديجا هنا باش الكتان نكون سيغ بلي راه مسرح. شوفوا واش درت هنا، بلاصيت لي زيبان طول تاع هذه، ومن بعد جيت منا وعبرت 3 سنتيمتر ورسمت خط بالطباشير. دونك منا لهنا جاتني 6 سنتيمتر غير باش تكون عندكم فكره. ومن بعد ما بين كل سطر وسطر هبطت 2 سنتيمتر. اون تو درت 8 تاع الاسطر. تقدروا ديروا 7، تقدروا ديروا 8، دونك سي كوم فو فولي. ومن بعد نجيب لي زيلاستيك، وهادو لي زيلاستيك دونك نروح نبلاصيهم هنا واحد بواحد. هاد لي زيلاستيك كيفاش عبرت ديجا الطول تاع لي زيلاستيك، درت لي زيلاستيك على جهه لا طاي وشدت ابري شحال نحبها مزيره. ومن بعد جي ديتيرميني الطول، حددت الطول تاعها. من بعد دو مومون الطول تاعها كامل ماشي هذا غير نصف تاع الطول، صدي عندنا زوج قطع من هادو. دونك هذيك الطول اللي درتو قصيتو على زوج. دونك اون تو راهم عندي 16 وحده من هادو، دونك 8 فوا 2. دونك نروح دروك نبلاصيو لي زيلاستيك في لا بروميير رونجي، في لا دوزيام اكسيتيرا. نديرو هاد الجهه ونديرو جهه الزوجه. انا نوريكم كيفاش نبلاصي لي زيلاستيك هنا. وقبل ما نلصق لي لاستيك نحدد النصف تاع هاد القرده اللي عندي من لهنا، نقسمها على 2 ونحدد النصف يبدا هنا. وفي كل سطر غنبلاصي ايبانغ في النصف. من بعد هاد المسافه منا حتى للطرف ثاني نقسمها على 2 ونعاود نحدد الربع منا، ونعاود نحدد الربع من هاد الجهه. ومن بعد نروح للاستيك بنفس الطريقه، باش هيدا يبان لكم، نحطو هنا بنفس الطريقه، نحدد النصف تاعي ومن بعد نحدد الاربع. هنا غير باش تكون عندكم فكره، انا درت 38 سنتيمتر طول تاع الالاستيك، وانا جو في 46 طاي 44 باش تكون عندكم اون ايدي شحال الطول تاع الالاستيك. ماتنون نوريكم درك في لا ماشين كيفاش هادو لي زيبانغ وهاد لي روبير يعاونونا بزاف باش نلصقوا الالاستيك. نبداو نجيبو الطرف تاع الالاستيك نحطوه تحت البيي بريسور ونديرو خياطه لوندروا. هنا نتنو بزاف، ديروا بزاف بوان داريير، غاديو غير تمشيو وتوليو باش يتمتن مليح. فوالا. من بعد نروح نحكم هاد البروميير ايبان، صافي هذا لو كار، ونروح نحطو مع هاد لو كار تاع الكتان دو سيت فاصون ونجبد. هذه هي الشده تاعي باش تعطيني حساب نيشان تاع الالاستيك، ونتمشى بالعقل. وراني نحط هذاك الالاستيك مجبد على هذاك الخط اللي راني راسماتو بلا كريطاير. كي نوصل لهنا نحي هاد لي بان صايي، نروح نخيط. راني وصلت للربع الاول،
نهبط البرا نحيهم ونعاود نروح نشد هاد ليبانغل الغوبير الزاوج ونروح نحطوه في النصف في ليبانغ تاع النصف ونعاود لا ميم شوز. اون فوا نكمل عاود من الغوبير تاع النصف نعاود نزيد نشد هذا الربع الاخير ونحطوه في الربع الاخير تاع الكتان ونافونسي بالعقل. ما تنساوش غير كيف تكملوا في الطراف توجور ديروا بوين داغي باش يمثل لكم غايه الخياط. كررت العمليه 8 مرات بالنسبه لهذه الجهه الخلف و8 مرات بالنسبه للامام ولا القرده الزاوجه. دونك من بعد نروح نخيطهم من الجناب من لي كوتي. دونك واش ندير نحط الجهه اندروا فاس ا موا ونعاود نجيب الجهه الاخرى لوندروا كونتر لوندروا ونخيطهم من جهه الجناب. بيان سور هكذا ما نقدرش نخيط دونك اللي قلت توجور ندير لي زيبانغ اي سورتو كو دروك راهم كاينين لي زيلاستيك. دونك نحل هكذا ماشي صعيبه غير تحلو هكا وتحطوا لي زيبانغ باش كي تجيب بلا ماشين تجيكم سهله. فوالا وين نروح نخيطو ما نخيطوش منا هنا نروح نخيطو هنا منا ونديرو 1 سنتيمتر قيمه الخياطه. وهاد العمليه نديروها من الفوق من الهنا حتى لتحت من هاد الجهه ومن الجهه الثانيه. لازمنا دوك نلصقوا لا بارتي تاع التحت مع لا بارتي تاع الفوق. هنا لو تروك سي كو هذه هنا اللي راهي هنا جايه خط مستقيم الوغ كو هنا درنا ان اروندي جاي هكا شويه اروندي. دونك واش لازم نديرو نبداو نلصقوا هاد ليكستريميتي هنا مع ليكستريميتي هنا ياك هنا راهي الخياطه نلصقوه هنا في هاد ليكستريميتي من بعد هاد ليكستريميتي نيبانغليوها مع هاد ليكستريميتي واللي ما تبقى نقعدو نحطوه حتى تجينا بيان ابلاتي. دونك نبدا هادي راهي لوندروا راه فاس ا موا ونروح نجيبها هكا داكوغ. دونك نروح نجيب ليكستريميتي تاع الصدر اللي عندي نحطو وهاد لا مارش هادي اللي درناها بالفينا فينيسيون ندخلها هكا. دونك الخياطه مع الخياطه دو سات فاصون ونروح ندير ايبانغ. نعاود الكره بالنسبه للجهه المقابله نروح نجيب ليكستريميتي هادي وندخل هاد 1 سنتيمتر هكا شغل وحده نحطها فوق وحده دو سات فاصون. وماتنون نجيب هكا نسيي كيفاش نسرح هاد الجهه تاع الفوق. نسرحها ونحطها فوق هادي حتى تجيني مليحه ما نقعدش غير نلصقها هكا خاص تجيني مسرحه ونسيي بوزيسيونيها هنا فوق هذه الجهه. هي لوجيكمون دو مومون هذه راهي جايه هكا خط وهذه اروندي اوتوماتيكمون هاد ليكستريميتي تاع التكراش اللي خليناها دوك تجي لداخل هكا دو سات فاصون. ومن بعد اون فوا شوي كونطون نرفد دو سات فاصون وندير ايبان. هنا راني نشد غير وحده مانيش نشد الزوجه نلصقوها مع الظهر. هنا واش تلاحظوا باللي لو مونشور تاعنا الشكل تاعها كمل. دونك هذه سي لا كونتينيتي تاع لو مونشور تاعنا. دونك واش راح ندير نفس الطريقه من الجهه الاخرى ونروح الماشينه وندير خياطه نتبع الخياطه الاولى اللي راني دايرتها نحطها سور لوندروا نتبع الخياطه اوتوماتيكمون غادي تشد لي تجيني خياطه وحده هنا وهنا تشد لي هاد لا بارتي. عندكم غير فات اتونسيون غير تخيطوا زوج جوايه مع بعض فرقوهم مليح وغير بشويه وتمشاو. توجور فيريفيو يدكم لتحت باش ما تخيطوش حاجه اخرى من تحت. دونك لصقناها يبقى لنا غير هنا لي مونش نركبوهم نفوتو لي مونش كيما في الصدر. لي مونش لازم ندوبليوهم ولازم نديروا لهم الفينه. ان فات مانيش عارفه اذا قلتها لكم في الصدر علاش نديروا هاد الفينه وعلاش نديروا دو كوش تاع الفينه. الوغ باسكو
الصدر ثقيل وكي نجيو نحطوه فوق الكتان يثقل لو فيتمون. دونك خاصنا اون باز تكون خشينه وسوليد باش تشد هذاك الصدر وتجي لا توني واقفه. بور لا مانش تانيك لا ميم شوز، كو سوا تحبوا تلصقوا فيها لي مانش معمرين ولا لا، لازم تدوبليوهم باسكو دوك نديروا لي بلي، وهذوك لي بلي كيكون الكتان واقف لا مانش تجي واقفه تجي شابه. دونك شنو نديرو؟ نشدو لا دوبلور وحده لا لوندروا فاس انو الوجه تاعها اون فاس ليا، ونجيب الكتان تاع التول عسوا رواحكم غير في التقوريره تاع لا مانش، كاين منا تجي مبلعه وهنا تجي محفره شويه. دونك خاصكم تجيبوهم نيشان. وهذا الكتان تاع البلوزه الوجه تاعو اون فاس ليا. من بعد نروح نجيب القشره الاولى تاع التول ابوبري تغطي لي كلشي. بون هنا نعاود جو برون مون طون باش نسدف نيشان باش ما يوقعليش ديكالاج كي نجي نخيط. دونك سي بون. نجيب التول نحركش هكذا، تول قشره وحده تغطي لي كلشي فينا، ونعاود نجيب فينا الزوجه كذلك. وهنا رايحين نبلاصي لي زيبين باش نلصق كلشي. من بعد نجي الخط هنا تاع التحت واش ندير خياطه 1 سنتيمتر، ندير بوان داغي منا 1 سنتيمتر كاع حتى لهنا. من بعد نروح نظرف على 5 ملم من الاكستريميتي من هذيك الخياطه اللي درتها، ونروح نقلع لي زيبانك. نروح نقلب لو تول بهذه الطريقه ونعاود نقلبو على الظهر تاع لا مانش بهذه الطريقه، ونجي هنا ونحل هكذا الخياطه بهذه الطريقه وندير دي زيبانك. نحل مليح هكا الخياطه نحل مليح يديا باسكو عندكم راه كاين شحال من قشره تاع كتان هنا. نحل مليح بهذه الطريقه ونحط دي زيبانك. نعاود هاد العمليه كامل هاد الطول. من بعد واش ندير؟ نروح ندير اون سور بيكور كيما هنا درت اون فوا طويت دو سيت فاصون، رحت من الاكستريميتي درت 2 ملم ولا 1 ملم تاع خياطه باش شديت هاد لا بارتي. من بعد نروح ندير الخياطه هنا سور لوندروا c'est-à-dire البلوزه راهي اندروا فاس ا موا، نروح نخيط لي زيكستريميتي c'est-à-dire هنا في هادو لي كوتي وندير لي كور كامل والكوتي الاخر. بصح ما نزيدش خياطه 1 سنتيمتر، ندير تانيك نصف سنتيمتر c'est-à-dire مانيش رايحه ندير هذيك الخياطه هذيك 1 سنتيمتر نخليها كي نلصق لا مونش مع البلوزه، بصح هادو غير باش نثبت هاد لي 4 كوش تاع الكتان مع بعض. وهنا تانيك مهم بزاف تسرحوا غايه بيديكم وتلصقوا لي زيبان قبل ما تروحوا تخيطوا هنا. بعد نروح نقص هاد الفينه اللي راهي زايده كامل لو تور تاع لا مانش غير فينا. هاد الخياطه اللي درناها في البورتور تاع لا مانش غادي يسهل لنا العمليه كي نجيو نسقوها. علاش؟ باسكو دوك نتعاملوا معاها على اساس قرده تاع كتان وحده ما تغبناش، باسكو هنا كمان راه 4 تاع القشرات تاع الكتان. دونك ماتنون نجيو نفورميو ان بو لا مانش تاعنا. لي موديل تاع لي مانش كاين بزاف، انا راني رايحه ندير واحد النوع. الوغ هنا هاولا الصدر تاعي اونفا هذه لا بارتي تاع لا مانش نورمالمون تلصق هنا، ونورمالمون يجيو دي بلي هنا نكرشوهم ويجي هنا بومبي ولي بلي من الفوق. بصح انا من جهه اخرى انا هاد الكتان شفتو راه فيه غير هاد لا بارتي تاع الفوق تاع البلوزه والصدر تاع البلوزه ياك شفتو بلي فصلتو في لا باز تاع البلوزه. دونك خفت اذا نبلاصي هاد لا مانش بهاد الطريقه شغل تبان شغل كتان اخر جو تبان هذيك لا ديفيرونس. دونك بغيت ندير ان رابيل تاع هذاك الصدر اللي في الوجه والظهر بغيت نديرو في لا مانش وشغل كي نبلاصيو كلشي يجي لا كونتينيتي جو هذيك لا باز اللي راهي في الصدر تجي نيشان عاود مع لي مانش منا ومنا. و سا طومبي بيان باسكو طاحت بقاو لي هاد لي دو شوت تاع لا باز. دونك قصيت منا هكذا باش يجيني تشرشيفه هما دوك نحطهم هنا وزيد بزياده طاحت بيان كوم يفو كي حطيت فوقهم هاد القرده تاع الصدر جاوني سوا جات نيشان. دونك انا قبل ما نبلاصي هذه الخطوه التاليه نروح قبل نلصق هذه نلصقها منا
ونلصقها منا، ونقد نلصقها مربعه تاع الجوايح باش نلصقها نيشان. رجليت لو بيي تاعي باش يضرب لي غير في الحواف، ندير غير في الحواف تاع هاد القرده، ندير بوان داغي. راني رايحه ندير واحد التغيير وراني حابه نهضر لكم عليه باش تكون عندكم فكره على كيفاش تجي لا مونش. الوغ هنا في الاول ما كنتش رايحه ندير هاد القطعه هنا، كنت رايحه نكرش كامل هاد الجهه، كنت رايحه نديرها ليلاستيك باش تجيني مكمشه، ونروح هذيك كي يجيني تكراش دو سيت فاصون لتحت، من بعد الافا نروح نحط فوقو هادي. مي من بعد كي بقى لي هاد القطعه الفوقانيه بقى لي غير قرده صغيره، دونك لصقتها. فهمتكم علاش لصقتها بصح، وكان نعاود ندير ليلاستيك كاع في كل شيء، هذه اون فوا تتكرش ان فيت ما يبقى فيها والو. وكان جا عندي من هذه قرده طويله نلصقها هنا كامل، ومن بعد نروح ندير ليلاستيك نكرش كل شيء. مي مداك راه عندي غير قطعه صغيره وتجيني نيشان على حساب هذه القطعه هذه، دونك واش رايحه ندير لاستيك غير منا لهنا ومنا لهنا. دونك واش درت، دورت هنا ورسمت 3 خطوط كيما درنا ليلاستيك في البلوزه لا بارتي تاع لتحت، رسمت 3 خطوط باش نفوت لاستيك منا ومنا. كي قعدت ندير لابار بليلاستيك جونغ نكرشو لو ماكسيموم بهاد الطريقه، نكرشو لو ماكسيموم. كي خديت هاد العبار وضربته فوا 2 باش يجيني منا، ونزيد له العبار تاع هادي، جاني هذاك الطول كامل يجيني كبير على لو تور دو بغا تاعي، دونك لا مانش طيح لي. وسا سي با سكو جو فو، راني حابه اون مانش تحكم لي غايه لو تور دو بغا باش يجيني مكرشه مليحه. دونك واش درت، عبرت وراني رايحه نقص منا نصغر. دونك رسمت خط اول وراني رايحه نقص 1 سنتيمتر، عبرت نقصت 5 سنتيمتر منا ومنا. وهاد الجهه هادي الخط هذا راني دايره خياطه، دونك باش كي نجي نخيط ما يغبنيش، درت عاود خياطه هنا. ودونك نضربها مليح فوالا. دونك هاد العمليه نعاودها في لي 3 زوطخ اكستريميتي تاع البلوزه، راني دايره خياطه. دونك ما نخافش نتحلوا لي القطع هكا، ونعاود العمليه بالنسبه لا مانش الزوج. وكان كنت ناويه دير الديبار ندير هاد الطريقه، ما نكرش الجهه تاع الوسط ونكرش غير شويه منا ومنا. في التراساج تاع الباترون ما نروحش نقص هكذاك خطوط عموديه ونكبر منا ونكبر منا. كاين طريقه اخرى ان شاء الله رايحين نشوفوها في فيديوهات اخرى، ان شاء الله نشوفوا كامل لي فورم تاع لي مانش. نلصق ليلاستيك، نروح نجبد ليلاستيك تاعي ونحطو في السطر الاول. بيان سور نبدا غير منا ونحط البيي بريسور، نروح ندير ان بوان داغي باش هكا ما يزلقليش. الوغ هنا اذا تجيكم ساهله ديروا بالزيكزاك سي انكور ميو، تقدروا تخيطوا ليلاستيك بالزيكزاك. فوالا راني لصقتو بالبوان داغي. دونك واش نروح ندير هنا، ماشي كيما في البلوزه نعبر قبل كيما عبرنا لو تور دو تاي وكلشي، هنا هاد المسافه كامل راني حابه نقصرها لو ماكسيموم. دونك واش نروح ندير، نروح نجبد ليلاستيك شحال ما نقدر لو ماكسيموم بهاد الطريقه، ونشدو مع هاد ليكستريميتي تاع الكتان، ونروح نضرب بلا ماشين، ندير ان بوين دروا ولا بوين زيكزاك كيما تحبوا. هنا شحال ما راه خاصني تكراش بزاف، دونك نروح نجبدو ماكسيموم بهاد الطريقه ونروح نخيط. نتبع بيان سور الخط، وكي نكمل ما ننساش بوين داغي شحال من مره باش تمتنوا غايه ليلاستيك. اون فوا كملت هاد لا بروميير رونجي نروح ندير لا دوزيام ولا تروازيام، والجهه الاخرى تانيك بهاد الطريقه باسكو راني ديجا راسمه فيها 3 خطوط. دونك ماتنا واش نديرو، نطويو هكذا اندروا كونتر اندروا. واش نروح نديرو، نروح نخيطو لي كوتي. دونك كيما شفتو كي خيطنا لي كوتي تاع البلوزه من الجهه تاع التحت، دو لا ميم فاصون نجبدو هكا ونحطو لي زيفان. نمشي بزاف، نعاود هنا
نديرو 3 تاع لي زيبان ونروح لا ماشين وندير خياطه. هي ندير خياطه 1 سنتيمتر، ندير هنا بوين داغي ونتمشى هكا، نعاود نجي هنا بوين داغي. هادو لي مارج دو كوتور اللي درناهم كي خيطنا دروك لي مونش. نروحو تاني باسكو علاش لا دوبلور تاني تشنتف، دوك نروحو تاني نديرو لي فينيسيون كيما درنا لي فينيسيون في البلوزه. ان مورسو قصيتو تاع 5 سنتيمتر ونروح نشدو دو سات فاصون. انا غير داك ليلاستيك شويه يغبن ونروح ندير خياطه بوين داغي بعد ندور من هذه الجهه نطوي التول حتى يلحق الخياطه ونعاود نطويه اوب بهذه الجهه ونعاود نزيد ندير خياطه. دوك نروح نلصقوا لا مانش مع البلوزه. دونك بوغ سا البلوزه قلبوها على الظهر دو سات فاصون. انا نبداو هنا هذا الدوفون شتو راه ماجي محفور شويه على الظهر ونروحو نجيبو لا مانش، بصح ما نجيبوش اي مانش نبلاصيوها هنا ونبلاصيوها هنا ولا نو، نروحو نختارو لا مانش هذا الامام ياك. نروحو شتو كي رسمنا لا مانش رسمنا جهه محفره على جهه ياك معقلين في لومونشور. ابا هذيك الجهه المحفره هي اللي تلصق في هنا في الجهه تاع الدوفون، ولي الجهه مبلعه تلصق في الجهه تاع الظهر. دونك انا عندي هاد الجهه هي اللي محفره. دونك واش ندير؟ لا مونش نخليها على الوجه تاعها والبلوزه على الظهر. من بعد شنو نروح ندير؟ ندخل يديا هنا هكا ونجيب لا مونش وندخلها لداخل هكا. علاش؟ على اي اساس؟ ديجا الاساس كو هذا الدوفون راح يلصق مع هذا الدوفون، وزيدوا بهذه الطريقه واش يجينا لوندروا تاع لا مانش يلصق مع لوندروا تاع البلوزه. وما نبداش نلصقها من الوسط هي نخليها التاليه. نروح هنا للخياطه، خياطه تاع البلوزه والخياطه تاع لا مانش. خياطه تاع لا مانش راه عندنا دي مارج دو كوتور، والخياطه تاع البلوزه راه عندنا دي مارج دو كوتور. غادي نلصقوهم دو فاصون اسكو لي مارج تاع البلوزه يشوفوا من جهه ولي مارج تاع لا مانش يجيو من جهه اخرى باش ما يجيناش القطعه خشينه. لي مارج تاع البلوزه دمرتهم منا ولي مارج دونك درت الخياطه فوق الخياطه، ولي مارج تاع لا مانش دمرتهم منا. ومن بعد اون فوا تقالت البلوزه من بعد نروحو نديرو ايبانل. من بعد نبداو نطلعو من هاد الجهه. شحال خليت من الوسط ابوبري هاد المسافه هكا نخليها باش من بعد هذه تجي تكرش. من بعد واش نروحو نديرو؟ نروحو نعاود نقلعو من الخياطه هنا ونعاود نديرو لا ميم شوز من الجهه المقابله ونخليو نفس المسافه مع الوسط. هذا الوسط تاع لا مانش رانا عاد ما لصقناش. انا نبدا نخيط منا ملي راه البروميير بان ونجي نمر بهذا تحت الباط، نعاود نروح نوصل للابانغ الزاوج، نروح ندير من بعد هذه نعاودو كي نقلبو من الجهه الاخرى نديرو لي فرونس. ما نخموش عليهم ماتنا. نبداو من هذه الجهه ندير بوين داغي نمتن قبل الخياطه مليح ونزيد نكمل 1 سنتيمتر دي بوردور. تجيو الجهه الاخرى تحبسوا اللي وين راه لي بانك ستادير تخليو هذه الجهه محلوله. نروح نقص الخيوط اللي خارجين نحي لي زيبانك ونعاود نرجع باش نلصقوا هذه الجهه اللي راهي باقيه محلوله. اللي خيطنا الجوانب بقى لنا الوسط هنا. دونك هذا سي الكتف، راكم تشوفوا هنا الخياطه تاع الكتف، وهذه سي لا مانش هذيك الجهه الفوقانيه. واش نروح ندير؟ غير هنا ما ندير لا بوين داغي لا والو، نكبر لو بوين لو ماكسيموم. علاش؟ غير باش ندير خياطه، غير باش من بعد ندير لي فرونس. انا واش ندير؟ نتمشى وكي نوصل لهذا البوين هنا من جهه ندير بوين داغي، نحبس هنا فوالا. نروح نقص الخيوط من جهه ومن جهه الزوجه ما نقصش. واش نروح ندير؟ هاد لا ميثود درناها كي جينا نديرو لي فرونس. جو ديزومي ان بو. هاد لا ميثود درناها كي جينا نديرو لي فرونس تاع لو. اذا راكم عاقلين ونحكم الخيط تاع التحت ونبدا نكرش بهاد الطريقه. الو هنا شحال نعرف شحال غادي نكرش.
نحكم هكا ونسيي ان فور يا ميزور ونشوف اسكو نزيد نكرش ولا لا. بالي نزيد نكرش غير شويه. هنا مليحه تبالي، هاي تبالي مليحه. دونك واش ندير؟ نروح نعقد الخيط شحال من مره من بعد نقص. من بعد نروح نلصق بلي زيبان ونكمل الخياطه نورمال. نبدا لي وين حبست ونلصق لي زيبان هنا ونكمل خياطه تاع هاد الجهه الفوقانيه. وكي نقلبوا لا مونش ها ولا لي فرانس كيفاش يجيو، il donne هذا لو فوليوم لا مونش. وزيد بزياده كي تكون هنا لا مونش ثاني من التحت مكمشه انفا مزيره مع اليدين، هاد التكماش ان فيت يزيد يطلع. الوغ هنا اذا راكم حابين هاد التكراش يجي مركز في الوسط هنا ديروه غير في الوسط، واذا تحبوه ايطالي سا ديبون الغوندو اللي تحبوه. بصح اذا تحبوا اون مونش اللي تجيكم اللي دون اون بيل كارور هادي خاصكم تجيو التكراش غير هنا في الوسط ابوبري واحد 10 سنتيمتر هنا ايطالي 5 سنتيمتر منا و 5 سنتيمتر منا. لي مارش دو كوتور تاع لا مونش لازم نديرو لهم اون فينيسيون، نغطيوهم بالفينا كيما من دارين نديرو. بلوزه كي تلتبس يليق تلتبس واقفه. دونك في الكتاف نجي الكتاف مليح كنزيدو لها لي زيبولات. الوغ انا ما عنديش لي زيبولات الخشان، عندي غير هادو الركاك. دونك نلصق زوج مع بعض، دونك زوج منا وزوج منا. باغ كونطخ الكبر راهم ما يجيني كبار بزاف. دونك واش ندير؟ نروح نقصهم باش يجوني هكذا. اي انكور جو بونس منحبش لي زيبولات كي يجيو كبار بزاف. فوالا نورمالمون سي بون. ندير لا ميم شوز من الجهه الاخرى. بعد لازم نبطنهم، ما نخليهمش دو سات فاصون. دونك واش ندير؟ نحطهم فوق لا شوت تاع لا دوبلور، نحطهم بهذه الطريقه ونغلفهم دو سات فاصون. من بعد نجيب لي زيبان ونحط هنا قبل ما نفوت لا ماشين. ونروح لا ماشين وندير في البورتور ندير ان بوين زيغزاغ، ولا عندكم سور جيتور سي انكور ميو، صدير ديروا السور فيل وتقصوا اون ميم. من بعد نفوت نقص لي زيكستريميتي. وباش نركبوا لي بولات لازم لنا ندوروا البلوزه راهي على الظهر. هيا لا فينيسيون تاع لي زومونشور اللي درتها ونجيو نركبوها. لي بولات فيها جهه مسرحه وجهه مدوره. هذه الجهه المسرحه هذه نحطوها مع لا مونش ليكستريميتي تاع لا مونش، بصح ما نحطوهاش من ليكستريميتي تاع لا مونش، نخرجوها شويه. علاش؟ باش كي تجي خارجه شغل تعاوننا هذوك لي فرونس باش يجيو هكا بومبي. دوك تشوفوا كي ندوروا لا مونش هذيك لي بولات تعاوننا شويه، تعاون شويه ماشي بزاف شويه. دونك من بعد نجيبو هنا لو ميليو نحطوه هنا ابوبري من ليكستريميتي ابوبري واحد 1 سنتيمتر ادمي هكا نحطها هنا. وشوفوا هنا ما لازمش تفوت هنا، سي بور سا انا قصيت لي بولات. فوالا بهذه الطريقه ونثبتها بهذه الطريقه. من بعد كاين اللي يحبوا باش يلصقوا هذه يلصقوها بالماشينه يديروا الخياطه هنا. انا نحب نديرها على ما. ديت البرا ودرت فيها الخيط. هذا الخيط لويته على 4 باغ كونطخ باش يكون عندي شويه متين. ونروح نضرب من لي بولات وين نخرج في الخياطه نيشان. نعاود هنا ما نخافش الخيط يبان لي في الوجه. علاش؟ باسكو هاد الجهه كامل دوك تتغطى بالصدر. نعاود نضرب هنا وندير غرز، ندير بالبوين دو باتي. نجي ليكستريميتي تاع لا مونش هنا نحبس نعقد الخيط نمتنو. من بعد نجي نثبت هاد لا مارج دو كوتور راني نجيبها من جهه لا مونش ونجي نثبت لي بولات من هاد الجهه. ندير غرزه ولا زوج ماشي بزاف غير هكا. هنا باغ كونطخ وين غادي نخرج في الخياطه تاع لي مونش، ماشي في الخياطه تاع الكتف مي في الخياطه تاع لي مونش.
مرحله اخيره وهي نركبوا الصدر. الوغ انا عندي الصدر متكون من 4 تاع القطع، متكون من الامام ماجي دو سيت فاصون، متكون من الخلف الظهر ماجي شويه صغير عليه، ومتكون من 2 تاع لي مونش بهذه الطريقه. الوغ هنا ما درتلكمش فيديو ونوريكم كيفاش نديروا الصدر باسكو بشرى من لاشين لوتوس كريا دارت فيديو تشرح فيها اون ديتاي كيفاش نخدموا الصدر، كيفاش نرشموه اكسيتيرا. دونك ندير لكم لا فيديو هنا اون بار دانفو، نديرها لكم هنا الفوق، روحوا شوفوها تشرح بالديتاي، غير رسم لو موتيف يتبدل. دونك ماتنو نروحو نلصقو هادو، نروحو نلصقوهم في البلوزه، نجيب الامام تاع الصدر ونركبو على الامام تاع البلوزه. الوغ هنا اذا فصلتوا لونكولور تاع البلوز على اساس الرشم تاع الصدر تاعكم ما راح يكون عندكم حتى اشكال باسكو دوك يجيو سوا سوا. الوغ اسيي دو لو بوزيسيوني غير بالعقل، غير بشويه بشويه حتى تصيبوا له لومبلاسمون ايديال. ونبدا نركب في لي زيبانغ كي نصيب لا بوزيسيون ايديال. نبدا في الكتف، نبدا لي مليح ونحط لي زيبانغ، نثبت بلي زيبانغ. فوالا ونسدف مليح دو فاصون اسكو يجي بيان ابلاتي، وسورتو سورتو سورتو هذا التحتاني ما خاصش يجي باين. انا جاني بارفي. شوفوا هذاك الان دومي سنتيمتر اللي خليناه كي جينا نفصلو، ها فاش يفيدني ماتنو. الصدر هنا خاص يجيني نيشان مع الخياطه تاع الكتف. فوالا ومنها تاني خاص يجيني نيشان مع الخياطه تاع الكتف. باش تبان لكم الفكره احسن كيفاش رايحه نركب الصدر على البلوزه، حطيته فوق المانكا غير باش تكون عندكم فكره. راني عاد لصقاتو بلي زيبانغ، من بعد دوك واش راح نديرو غرز علامه نديروهم هنا اوتور دو لونكولور، وكي نكملو نجيو لتحت نعاود نديرو رونجي بهذه الطريقه. من بعد نجيو في الكتف ونديرو رونجي في الكتف ورونجي في الكتف الزوج. الوغ هنا نوريكم كيفاش نديرو الغرز. انا هنا البرا درت فيها الخيط لويتو على 4 باش يجيني 200 بهذه الطريقه. خرجت هنا نروح ندير غرزه غير تاع 2 ملم باش ما يبانليش الخيط في الصدر، بصح كي نجي من الغرزه نقص الغرزه الثانيه نقص بواحد 1 سنتيمتر ادمي ولا 2 سنتيمتر معليش. المهم في الصدر نديرو غرزات غير صغار ونافونسي كامل هكا على طول الخط تاع لونكولور. ها راني في الدوفون ندير غرزه غير تاع 2 ملم، وكي نكون في الظهر نقص 2 سنتيمتر et ainsi de suite. Voilà le rendu final تاع البلوزه. Donc voilà صدر j'ai bien fixé الصدر والظهر و les manches. On voit bien l'élastique ou la base في التحت تاع البلوزه. Donc le tuto تاع اليوم كمل. J'espère vraiment que j'ai été claire. J'espère que le modèle تاني كعجبكم تاع البلوزه. J'espère aussi que vous allez visiter la chaîne, si vous n'êtes pas encore abonné à la chaîne Lotus Créa, parce que vraiment c'est une excellente chaîne et vous allez apprendre énormément de choses. Donc au risque de me répéter, Bouchra, ça a été un vrai plaisir de collaborer avec. Inch'Allah, ça sera juste le début. Et aussi, إذا خصكم نزيد نخيط لكم هكذا des modèles traditionnels ou des modèles تاع القيمة. Dites-le moi en commentaire. ونعاود ندير لكم d'autres réalisations Inch'Allah. Donc je vous dis à très bientôt avec de nouvelles réalisations. Bien sûr, ما تنساوش ديروا j'aime ou ديروا commentaire ou vous partagez aussi هاد لا فيديو مع des personnes que vous pensez que ماذا بهم يتعلموا الخياطة وماذا بهم يتعلموا aussi les tenues traditionnelles. Donc نتلاقاو une autre fois Inch'Allah avec une nouvelle vidéo. Bye.